في البسين نزلوا الصبايا الملاح، يبلبطوا ويعوموا بمنتهى الانشكاح، والكحل ساح، الكحل ساح على خدودهم التفاح. قالوا ايه ده ما طلعش ووتر بروف، يا دي الخيبة يا دي الكسوف. اما نطلع بقى نظبطه ونشوف، معاكي ميك اب ريموفر، خدي وايبس وبطلي اوفر. طب والله لو امسحه في كم البلوفر، حد يعمل سندوتشات بيض وجبنه رومي، يلا انتي وهي قومي من على هدومي، ده الكحل ساح على خدودهم التفاح.